مرحبا حبايبي، شلونكم، شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. حبايبي، فيديونا اليوم يكون فيديو مشتريات رمضانية. رمضان طبعا حبينا نغير المواعين، واكو بعضهن اشترينا رمضان وبعضهن لا اخذناهن، يعني احنا نستفاد منهن. هنا بنات دا اشوفكم هنا هذا القوري اخذناه بهذا الشكل اللي دا تشوفوه، يعني هو شفاف وهاي نقشة عليه ذهبي. هنا شوفوا بنات اخذنا ايضا، طبعا احنا من عشاق الشاي ونحب يعني الاستكان كلش، فاخذنا سيتات هواي، يعني 3 تقريبا 4 سيتات. هنا دا اشوفكم هذا الاول هنا الشفاف، هذا هو الجلاس مالته بهذا الشكل اللي دا تشوفوه. هذا تقريبا سعره 16,000 بنات. هنا شوفوا بنات هذا السيت الآخر اللي يكون بهذا الشكل، يعني هو يكون لونه أبيض واليدة مالته صفراء والصحن مالته عليه نقش أيضا. شوفوا بنات طبعا هذا كلش راقي وحلو، وشوفوا هنا يعني قربت الصورة أكثر على مود تشوفونه بهذا الشكل. هذا هو شكله. هسه دا أرجعه ونشوف باقي الأغراض. هنا شوفوا هذا السيت الآخر، طبعا هذا بلا صحون، يعني بس هو استكاين وهاي نقشة عليه رمضانية، يعني حبينا تكون نستخدمها، لأن هاي نستخدمها يعني إلنا، والباقي نستخدمه للخطار أو للضيوف. هنا شوف هاي النقشة الأخرى، يعني احنا تعرفون مثل ما بنات احنا نحتاج الاستكاين عن العيد، رمضان، وبعد يعني بعدها، يعني بعد ما نشتري، يعني فد مرة نشتري قبل رمضان يعني نجهز هاي الصحون والمواعين نحتاجهن. هنا شوفوا بنات هذا الدولكة، وطبعا أخذنا أيضا هاي هنا 2، هاي باغة، الوحدة على 1000، ويعني كلش عملات نستفاد منهن أيضا. هنا شوفوا هاي قلاصات أيضا، طبعا هنا عددهن 6 أيضا، هاي باغات أيضا يعني نحتاج نستخدمهن بلون أحمر، بهذا الشكل اللي تشوفوه. يعني 6 قلاصات تقريبا سعرهن ب1000 دينار. هنا راح نكمل المشتريات الأخرى. هنا أخذنا هذا الفانوس، أيضا بهذا الشكل اللي تشوفوه. هذا هو شكله، طبعا اليد مالته سوداء ويعني النقش مالته تقريبا أسود، وبهذا الشكل اللي تشوفوه. هنا شوفوا بنات أخذنا أيضا هاي المواعين، هاي تقريبا أيضا يعني بلاستيك، وتكون عددهن 2 ب1000. هاي طبعا استفاد منهن، يعني أخلي عليه خضروات أو أي شيء آخر أحتاجه بيه، والأغلبية الخضروات، لأن أنا أحب يعني الخضروات تكون هيك يعني مصحونة أخليهن أحسن من السلة. هنا شوف بنات أخذنا أيضا هذا زينة رمضان، هذا الشكل يكون بلون ذهبي، هذا طبعا ينحط على الباب، وسعره 5000 دينار. هذا يعني على الباب يكون سادة، لأن احنا بيباننا تكون بيض، لما نخلي عليه كلش كلش حلو يطلع بالشكل، وأنا جربته يعني يكون شكله طويل تقريبا أكثر من نص متر. هنا شوف بنات أخذنا هاي دولكة أيضا، هاي أيضا بلاستيك أو أكريليك. هنا هاي دولكة وهي كلاسة، طبعا هاي هسه يعني موديل جديد نازلة، أكو هاي يعني تنباع واحد وأكو تنباع ويا الترمز، بسيت، لكن هذا أنا أخذته يعني وحدة. الدولكة سعرها 2000 دينار، والقلاصات كل 2 على 1000 1000. أيضا طبعا كلش كلش عجبوني، يعني حبيتهم ولهذا أخذتهم. وأخذنا أيضا هذا الترمز اللي يكون ترمز رمضاني أيضا، طبعا هذا نستفاد منه بنات، بما أنه تقريبا رمضان هذا السنة. يعني ما تكون كلش حارة، فنستخدمها للماء أو أيضا يعني نخلي بيه مي ونخلي يعني نشرب منه. هنا أيضا خلينا نشوف بنات هاي سفرة الطاولة، أيضا هاي سعرها 3000 دينار بنات، بس يعني مو قماش، يعني تقريبا قماش ويا ورق، يعني تكون صنعته. هنا شوف بنات أخذنا أيضا كوشات، هنا شوف هاي كوشات يعني أشكال مختلفة. طبعا أخذنا نوعين، بعضهن مكتوب عليهن رمضان كريم وبعضهن عيد مبارك، يعني بعضهن يصير رمضان وبعضهن الآخر للعيد. شوف هاي الأشكال مختلفة. وهذا الشكل الآخر، هذا اللي مكتوب عليه عيد مبارك. وأيضا بنات أخذنا هاي السفرة، طبعا أنا مطلعتها فرجعت يعني على البياض، أيضا سفرة نخليها على الميز.